أس 2 يعني 1. بيان سور هادشي شنو غيساوي ليا؟ دونك 25 يعني غتكون 26 جذر مربع 26. بيان. دونك فين بقى عندي المشكل؟ بقى عندي المشكل في كوا؟ في هاد الزاويه اللي ما بين ا بي و ا سي. دونك كيفاش غنحسبوا بيان سور الزاويه ا بي و ا سي؟ دونك بيان سور نقدروا نستعملوا مثلا الجداء ما مكتوبه ما عندكمش لا كوسينيس. دونك يعني الداله العكسيه ديال الكوسينيس، باسكو يعني اللي استعمل الجداء السلامي دونك عندنا بيان سور الكوسينيس. بيان مي ما عندكمش. تري بيان. دونك كيفاش بيان سور غنحصلوا على الزاويه ا بي ا سي؟ دونك نورمالمون غنستعمل لكم بيان سور البرودوي سكالير، يعني الجداء السلمي. يعني اللي ما عرفتوش غديروا الجداء السلمي. دونك شوفوا معايا الجداء السلمي ديال ا بي و ا سي شحال غيساوي ليا في رايكم؟ ا بي في ا سي بيان سور الجداء السلمي شنو قلت لكم؟ بيان سور كديروا بيان سور لي كومبوزونت طاق طاق. بيان دونك ا بي بيان سور هي بيان سور سا موان سا يعني 1 moins 3 moins avec moins donc يعني moins 2 et bien sûr 2 moins 2 donc 0. شافين يعني هادشي مباشرة تعرفنا عليه. و ا سي يعني 5 moins 1 اولا 5 ناقص 1 يعني 4، 2 ناقص مع ناقص يعني 3، et bien sûr 3 مع 2 يعني 1. كنتمنى يعني كنزرب في هادشي حيت غير ما درتو قبل. اوكي يعني خصكم تكونوا دابا ضبطتو. بيان و بيان سور هادشي شنو غيساوي مباشرة؟ دونك يعني هي 4 هذا في هذا زائد هذا في هذا زائد هذا في هذا ناقص مع ناقص ناقص 6 صفر. دونك يعني تبقى لي ناقص 2. بيان اي بيان سور هادشي عندنا الكتابه الاخرى شنو كيساوي؟ كذلك كيساوي المنظم ديال هذا في المنظم ديال هذا في الكوسينيس اللي بيناتهم. يعني المنظم ديال هذا اللي لقيناه هو جذر مربع 16 اولا 17 عفوا، في المنظم ديال ا سي لقيته بيان سور هو جذر مربع 26. يعني لاحظوا معايا كيفاش غنستعمل حتى الجداء السلمي باش نثبت الزاويه. في بيان سور الكوسينيس ديال باغ اكزومبل هذه اللي غنسميها تيتا، دونك انا كنقلب على تيتا. اوكي في الكوسينيس ديال تيتا. بيان دونك تو سامبلومون انا بغيت كنقلب على الكوسينيس ديال تيتا. دونك هنا بيان سور غنعاود لكم هنايا بيان سور 1 على 2 في جذر مربع 17 في جذر مربع 26. دونك نتمنى لكم ما غلطتش في الحساب في سينيس تيتا. متفقين؟ دونك انا كنقلب بيان سور على هذيك تيتا. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان كيفاش غادي دونك يعني الاله الحاسبه مسموحه لكم. دونك راه كاينه بيان سور الداله العكسيه اصلا وي راه غتستعملوا شي في الفيزيك. دونك يعني خاصكم تكونوا عارفين الداله العكسيه ديال كوسينيس سينيس راه كتلقاوها بيان سور في الاله الحاسبه سينيس موانزا ولا كوسينيس موانزا. بيان دونك يعني هنا في هذه الحاله كوسينيس تيتا شنو غيساوي ليا؟ تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان. دونك كوسينيس تيتا بيان سور هنا ناقص، دونك هنا بيان سور تعطيني ناقص 2 مقسوم على هنا بيان سور هذا في هذا بيان سور هي جذر مربع مباشرة 17 في 26. دونك نكتبوه في المقام. بيان دونك بيان سور هادي غنحسبو بيان سور. دونك هادشي كيستلزم ان تيتا غتساوي ليا كوسينيس موازا يعني الدالة العكسية ديال هاد الزاوية ناقص 2 مقسومة على جذر مربع 17. بيان سور الدالة بيان سور كوسينيس راها بيان سور زوجين، دونك هاد الناقص تقدر نحيدوه ماشي مشكل في 26. دونك غنمشيو للآلة الحاسبة. دونك لاحظوا معايا سوا غنديرو بيان سور مباشرة غندير سينيس تيتا. تيتا كتساوي هادشي. دونك غندير لكم مباشرة. لاحظوا معايا كيفاش، ركزوا معايا دابا. دونك بيان سور سينيس فين هي هادي ها هي. دونك غندير الاقواس بيان سور وداخل الاقواس غنعوض تيتا. دونك شنو قلنا؟ تيتا هي الكوسينيس موازا ديال ناقص 2 مقسوم على جذر مربع 17 على في 26. دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك بيان سور عندي بيان سور كوسينيس موازا. فين هي كوسينيس موازا؟ ها هي. دونك كنديرو شيفت وكنديرو بيان سور كوسينيس موازا. ها هي كاين هنا، كاين فين كاين الكوسينيس كاين فوق منا كوسينيس موازا. اوكي كنديرو شيفت وكنوركو على بيان سور كوسينيس موازا. بيان وبيان سور غنعوضو بيان سور بالاعداد. شنو الاعداد اللي عندنا؟ بيان سور عندنا ناقص 2 مقسومه على جذر مربع 17 في 26. دونك هادشي بيان سور مباشرة غيعطينا هاد القيمة. وبيان سور اللي غنضربوها في بيان سور في هاد العدد، يعني غنضربها في 1 على 2
في جذر مربع 17 في 26. دونك مباشرة غتعطيني القيمة هي 10.36. اوكي، دونك غتعطيني 10.46 تقريبا. اوكي، يعني مجرد قيمة تقريبية. متفقين؟ يعني كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا كيفاش يعني الزاوية حسبناها غير باستعمال الجداء السلمي. وجبدنا بيان سور الكوسينيس، حيت بيان سور الجداء السلمي هذه هي الطريقة السهلة باش نحسبوا بيان سور الجداء السلمي. دونك كنستعملوا بيان سور باش نجبدوا هاد الزاوية تيتا، ومن بعد بيان سور كنستعمل الدالة العكسية ديال الكوسينيس اللي هي كوسينيس موازاه ولا لاغ كوسينيس، وبيان سور كنعوضوا مباشرة وكنحسبوا النتيجة ديالها. بيان سور عطاكم شي تمرين راه غادي يعطيكم شي يعني تسهيلات بالنسبه للزاويه. انا عطيتكم يعني هاد المثال غير يعني من راسي صافي تحط. دونك خدمنا. اوكي بيان بيان. دونك رابع فقره والاخيره في هذا الدرس. اوكي، دونك غنشوفوا بيان سور رابعا مسافه نقطه عن مستقيم في الفضاء. بيان سور كيفاش؟ بيان سور باغ اكزومبل كتكون عندنا بيان سور واحد المستقيم هذا دلتا باغ اكزومبل، اولا دي دغوات. Donc, D par exemple ici, هذا par exemple هو D droite يعني مستقيم. متفقين؟ بيان. دونك تكون عندي واحد النقطة ام في الفضاء. هادشي بيان سور كندوي في الفضاء. دونك هاد النقطة ام، دونك شنو هي المسافة ما بين ام و دي؟ يعني كنشوفوا أصغر مسافة بيان سور، يعني تو سامبلومون كندير الإسقاط على هاد المستقيم. وي ولا بيان سور باش ناخد بيان سور أقرب مسافه. هذه بيان سور هي المسافه هنا بيان سور باغ اكزومبل اش. اوكي بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان فاش كنقول بيان سور واحد المستقيم كيكون بيان سور مار من واحد النقطه اللي مثلا غنسميها هي ا، هي دي ا، وبيان سور كتكون موجه بواحد المتجهه اللي غنسميها بيان سور اي باغ اكزومبل اي باغ اكزومبل هي هذه كيوجه، يعني كتوجه ليا يعني تو سامبلومون يعني خط التأثير ديال هاد المتجهة اي راه هو المستقيم دي. هذا هو المعنى، يعني خط التأثير راه كيكون عبارة عن مستقيم. بيان. دونك شوفوا معايا، ليكن دي مستقيم الذي يمر من ا و متجهته الموجهة هي اي، يعني مستقيم مار من النقطة ا والموجه بالمتجهة اي. بيان. دونك مسافة أو أصغر مسافة أو بيان سور المسافة راه كندوي على أصغر مسافة. مسافة النقطة ام عن لا دغوات أو المستقيم دي هي شنو هي بيان سور كنرمز ليها بهذا الرمز اللي بزاف. دونك يعني لا ديستونس يعني دي، واش دي بيان سور ما بين ام وما بين لا دغوات دي. دونك جو سامبلومون شنو كتساوي؟ لاحظوا معايا كتساوي بيان سور ا ام. شوف معايا ا ام متجهة خرج فيكتوريال يو. بيان سور هادشي المنظم ديال هاد الجداء المتجه وكنقسم على المنظم ديال اي. مي اتونسيون ما عنديش الحق ندير متجهه مثلا اي على متجهه في. متجهه مقسوم على متجهه هذه ما كايناش في المات، ما كايناش في الرياضيات، ولكن لدى المنظم وي، حيت هذا عدد مقسوم على عدد، حيت المنظم عباره عن عدد حقيقي. بيان. وبيان سور خاص يكون بيان سور المنظم ديال في يخالف صفر، يعني خاص تكون تخالف ا المتجهه المنعدمه. بيان. دونك هذه بيان سور هي الخاصيه ديال مسافه النقطه على المستقيم. علاش عندنا بيان سور هذه الخاصيه؟ لاحظوا معايا مزيان. بس بيان سور كنقول بيان سور هذه بيان سور هي اي، وهذه بيان سور هي باغ اكزومبل هي ا ام. دونك ا ام هي هذه. اوكي، هذه بيان سور هي المتجهه ا ام. متفقين؟ بيان.
نورمالمون غتعطيني واحد الزاويه هي هادي هي تيتا اللي ما بين اي وما بين ام. فريمون يعني لا قلبت المنحى ديال اي غتكون غتبان لكم اسهل. اوكي مي حتى هادي خدامه وي او نو باسكو لاحظوا معايا مزيان، حيت بيان سور خص يكون عندنا مستقيم. الزاويه هادي كامله هي بي، دونك بيان سور بي كتساوي هاد الزاويه هادي اللي باغ اكزومبل غنسميها الفا زائد تيتا ديال. دونك يعني تيتا شنو غتساوي ليا؟ غتساوي بي ناقص الفا. بيان دونك بيان سور لاحظوا معايا مزيان. دونك يعني فاش كنقول سينيس تيتا هو السينيس ديال هاد الزاويه، حيت هاد الزاويه هي هاد الزاويه، متفقين؟ بيان دونك لاحظوا معايا عندي الدائره المثلثيه. دونك باغ اكزومبل الفا هي هادي، دونك ناقص الفا هي هادي. دونك ناقص الفا اللي زدتها بي غتعطيني هي هادي، متفقين؟ يعني هادي هي بي ناقص الفا، هاد الزاويه كامله. دونك السينيس ديالها تو سامبلومون راه هو سينيس الفا، متفقين؟ ها هو السينيس، يعني نفس سينيس الفا، يعني السينيس ديال بي ناقص الفا راه هو سينيس الفا، متفقين؟ يعني يمكن لينا نديرو هي بيان سور سينيس تيتا، متفقين؟ بيان علاش درت لكم هادشي؟ باسكو يعني فاش كندوي على الجداء متجه ام، جداء متجه مع يو، شنو كيساوي لي؟ كيساوي لي بيان سور المنظم ديال ام اللي هي المسافه ام، يعني هاد المسافه هادي. اوكي بيان سور كنضرب في المنظم ديال يو، وكنضرب بيان سور في السينيس بيان سور ديال الزاويه اللي بيناتهم. الزاويه اللي بيناتهم هي تيتا، يعني سينيس تيتا. وبيان سور سينيس تيتا قلت لكم بيان سور تيتا سينيس تيتا هو سينيس بي موان الفا، وسينيس بي موان الفا هو سينيس الفا. سينيس الفا وبيان سور سينيس الفا هي هادي. بيان سور سينيس الفا شنو كيتساوي لي؟ كيتساوي لي المقابل اللي هو ام اش. دونك نديرو ام بيان سور ام في المنظم ديال اي في بيان سور ام اش مقسوم على الوتر. الوتر في الحاله هي المسافه ام. دونك بيان سور غتختزل ليا ام مع ام. دونك بيان سور لاحظوا معايا مزيان، درت لكم قسمت لكم على المنظم ديال اي. دونك لا قسمت بيان سور هادشي كامل على اي غتختزل المنظم مع ديال اي مع اي. دونك غتبقى ليا ام اش. دونك ام اش هي بيان سور هي هذا هو الاسقاط ديال ام. بيان سور الاسقاط اش هو الاسقاط على دي لي ام. اوكي على المستقيم دي لي ام. بيان دونك كان بيان سور يفالي بيسي. بيان متفقين؟ تري تري بيان. دونك هادي بيان سور لا ديمونستراسيون لي فاسيل. بيان دونك يعني هادشي اللي غتعقلوا عليه الا نسيتوها غتجبدوها كوم سا. اوكي بيان بحال هكا جبدوها. دونك نعطيو شي مثال بسيط. باغ اكزومبل نعطيكم شي مثال مي غتردوا معايا البال. مثال حنا دابا غندوي في ليسباس. دونك فاش كندوي على ليسباس دغوات في ليسباس كيتكتب على هاد الشكل. نعتبر المستقيم يعني واحد المستقيم دي معرف بما يلي. يعني كندوي باغ اكزومبل في واحد الفضاء منسوب الى معلم متعامد